Coucou tout le monde, c'est une vidéo par rapport à quelques messages que je reçois. Je suis en train de recevoir نهارين هذوما insensé, débile, ما عندهم حتى معنى، ما عندهم حتى حاجة تنجم توصل. لي فاش تعمل؟ الناس قاعدة تموت والناس درا شنو بكش. الناس اللي قاعدة تموت ولا الشيء اللي صاير في فلسطين ماناش حاسين بيه، واللي حس راهو في القلب. بكشي انا كي نقعد نهبط copier-coller les vidéos اللي هبطوا فيهم les influenceuses الكل ولا العباد الكل باش تفيد في حاجه؟ شنو تحبوني نعمل؟ سامحوني، arrêtez avec vos messages à la con برجولية، pour ne pas dire حاجة اخرى. علاش انتوما وقفتوا حياتكم؟ يزيو، arrêtez، يعني arrêtez d'attaquer العباد avec comment dirais-je نقد ماهوش constructif، حاجة même pas عندها وين توصل. انا ما عندي من نعمل، ما نجم نعمل حتى شيء، وكما قلت لكم كل شيء في القلب، و je ne suis pas là باش نعمل copier-coller، نهبط اللي تراو فيه في التلفزة واللي تراو فيه في ستوريات تاع العباد، mais انا ما نعاودوش tout simplement. donc يزيو بلا التفاهة نتاعكم، la vie continue، تحبوا ولا تكرهوا. واحد نتوما اتفه شعب، و باش ما نقولكمش كلمة قدر يوسطكم، اتفه شعب واسقط شعب. تدوروا على ناسكم، كان نقولوا كلمة تدوروا علينا، كان ما نقولوش تدوروا علينا. schizophrénie نتاع وكها نطقتوني، نطقوا الناس الكل انتوما. يا ربي من الاجناب بالشيء يخرج حاجه. نقول لكم حاجه، انا داخل منا خارج منا، واللي في القلب في القلب، واللي عند ربي عند ربي، وربي يرحم المرحومين وربي يعطيهم القوة والصبر. mais c'est pas avec nos stories ولا avec الريق هذايا راهو اللي باش نعاونوا ولا باش نعملوا، tout simplement. باهي هكا.